من اليوم ما بقيتيش غادي تخسر فلوس ولا تشد النوبه في لافاج بسبب الغبره والتفرتيت الصغير في الطوموبيل، حيت المكنسه الكهربائيه المحموله اللي جبنا لك اليوم غادي تهنيك بضغطه زر فقط. الزبل اللي كان بحال عمرو ما كان، خفيفه وصغيره وما كتشدش البلاصه، يعني تقدر تهزها معاك فين ما مشيتي. ونزيدك ما كتنقيش غير الطوموبيلات، لا بل تنقي بها حتى البيوت، الزرابي، المكتب ديالك وزيد وزيد. عمليه ومحموله غادي تهنيك من تضييع الوقت والفلوس في لافاج. سريع الطلب، راه الكميه محدوده والدفع عند الاستلام.